حتى عام 2014 لما نقرأ تصريح لنائب الرئيس الأمريكي في ذلك الوقت الرئيس الحالي جو بايدن، عندما كان يتكلم عن الصين كان يقول: دلوني على مخترع واحد أو على إنجاز تقني واحد تفردت به الصين، لأن الأمريكيين كانوا ينظرون إلى الصين أنها مبدعة في نسخ الإنجاز أو نسخ المخترعات، لكنها ليست لديها القدرة على منافسة الولايات المتحدة الأمريكية في الاختراع. هذه النظرة تغيرت بعد ذلك عندما بدأت الولايات المتحدة الأمريكية تدرك أن الصين تنافسها في الذكاء الاصطناعي، في الكمبيوترات الخارقة، تنافسها في صناعة التكنولوجيا المتقدمة، وأن النظرة القديمة عن الصين بأن المنتج الصيني منتج هو فقط مجرد نسخة، إنما تغير تغيرا جذريا. هنا بدأ الصراع مع هذا القطب الناشئ، القطب الصيني، والصراع هذا نشهده صراع تقني هائل من خلال محاولة احتواء الصين وعدم السماح لها بالتمدد تقنيا، خاصة في الجيل الخامس من الإنترنت ومشكلة هواوي التي تابعناها جميعا، ومحاولة الضغط على الدول لكي لا تشتري أو لا تبتاع التكنولوجيا الصينية، والتنافس لا يزال هائلا ما بين القطبين.